السلام عليكم، شوبي ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. جينا نتكلموا على التصريحات اللي دارهم الحارس قواوي اللي أهلهم الحاج محمد روراوة، أهلهم كأس العالم 2010. خاطش علاه التصريحات اللي قالها هو، قال لهم même ماركاولنا deuxième but مصر، قال لك قلنا ça y est éliminés. ما على بالوش باللي الحاج راهم اهلهم قدام لا يلعبوا، ما على بالكمش باللي الحاج كان مأهلكم كأس العالم تاع 2010 قدام لا تلعبوا، قدام لا تلعبوا كان مأهلكم. خاطر علاه دروك انت جابوك entraîneur تاع فريق وطني، انت كان خاصك entraîneur باش تعلم، جابوك باش يولي تشوف في شي وشي ومبولحي غير كيف كيف. يا حاجة عيب عليك، على بالك ما تتعلمش كيما قواوي، والله ما تتعلمها. على بالك بلي خلعتني تاع قواوي تهضر الهضرة، واحد يكون عنده شجاعة، يكون راجل، يكون سبحان الله، واحد يكون هضر الحق تنجح، بصح كي تكذب ما تنجحش. قول باللي مستوى ماشي متقارب، كل واحد عنده مستوى تاعو، مستوى تاع مبولحي هذا تاع المغرب خرج عليه فاصل ماركالو من 65 ولا ما عرفت من 80 ماركالو باش entraîneur. على هذيك حنايا ما ننجحوش باللاعب المحلي والمدرب المحلي، خاطر مادام ناس كيما هادو يبانوا علينا في البلاطوات وما يهضروش الصح، يخمم على خبزه، يخمم على شاوشي ود بلادو، يخمم على شاوشي صاحبو، يخمم على شاوشي يتلاقى به في عرس، يتلاقى به في طهارة، يتلاقى به في الطريق يعمر في l'essence، يتلاقى به en panne ب l'auto. تما ما غاديش ننجحو. وين ننجحو؟ ننجحو نهار اللي شاوشي ماشي gardien. شكون احسن gardien؟ بولحي. دروك هذا gardien قال لك انا كنت entraîneur. علاه عسله نروح نكشفو علاه عسله ولا في ال niveau، عسله علاه ولا في ال JSK ولا في ال niveau. علاه شكون كان entraîneur تاعه؟ شكون كان entraîneur تاعه؟ كان entraîneur تاعو قواوي. دروك قواوي كي يشوف مبولحي وشاوشي كيف كيف، قواوي ما خاصو مسكين يتعلم. انا تقول لك قواوي روح تعلم صدق عليه، خاطر علاه مشي نتوما اللي كاليفيتو الجزائر coupe du monde، كاليفاها دروك نهضروها وافتخار هذه كي نهضرها، كاليفاها الحاج محمد راوراوة، والله ما نتوما كاع، خاطر نتوما خسرتو 2-0 في مصر، نتوما éliminés في مصر، خسرتو 2-0 في مصر. هاي واحد بغينا نهضرو بالون، خسرتو 2-0 في مصر. كنا زوج خطرات ما روحناش coupe du monde، روحنا coupe du monde، وصلنا فانيك، وصلنا ال demi-finale، وصلكم الحاج محمد راوراوة. خاطر على نتوما première mi-temps خسرتو، premier match خسرتو 3-0، و troisième في ال troisième match درتو match nul، ربحتو ماتش but واحد تاع حليش. هذا ما كان. خاطر مادامكم دروك ما نحشمش منكم، على بالك اللي ما يهدر الصح ما نحشمش منه، نكشفه. قلت قواوي نحشم منك، قواوي نبغيك. خرجت خرجه تاع قطوطه، خرجه تاع قط يحوس على حبه سردينه، بينه حبه سردينه. سبحان الله، عيب عليك، على بالك والله لا عيب. normal كو هدرت كو كاع بغيت تهرب من الصح، هربت من الصح. كل واحد ومستوى تاعه. مبولحي عنده مستوى، وشاوشي عنده مستوى، وكل واحد عنده ميزة تاعو، عنده طريقه اللعب تاعو، عنده كل واحد وخدمته كيما نقول. بصح مش تقول شاوشي مبولحي كيف كيف، ما تجيش والله ما كان كاع، والله ما تجي. شاوشي تاع الجمهور، وشاوشي شكون اللي زاد طردقه كمدرب كحارس؟ شكون بالشيحه تاع اللي كان يلعب في المولوديه، اللي كان يتريني في سطيف، هو اللي طرطق بولحي، هو اللي زاد فدق مبولحي، بين خدمة. خاطر علاه عنده يخدم. ايش كيفاش عيب عليك، على بالك الحاجة اللي درتها خسرت ناس، خسرت ناس، خسرت ناس. خاطر علاه ما زلتو لحد الان ما زلتو تكذبوا وما زلتو طامعين باش تقعدوا، وانتوما فاسدين، فاسدين هنا في رسالكم، فاسدين، ما عندكمش افكار، ما عندكمش طريقه عمل، ما توصلش والله يا قواوي ما غادي توصل. وانا نقول لك ما نضربك، شو الهضرة اللي هدرتها والله ما غادي توصل، خاص تقعد غير الناس تحن فيك تعيط لك. هذه هي. هذه هي، وما نزيدوكش بزاف، خاطر علاه ما عندكش تاريخ كبير باش نتكلموا عليك. ما الله غالب، ما انت بروحك ماكش حارس بمعنى الكلمه. حارس زعما حارس، ما ليش حارس، كنت حارس فترة برك، حارس فتره. انتم ما بغيتوش مبولحي، ما بغيتوش مبولحي. مبولحي خاطر علاه حطم كاع الارقام القياسيه. بولحي حطم لكم كاع الارقام القياسية تاعكم. هذه هي، تحية الجزائر وصحيتو، ربي يحفظكم.